مرحبا، كيفكم؟ اهلا وسهلا فيكم بعائلة ام نتالي. علي حابب يسلم عليكم كثير اليوم. اليوم حابين نفرجيكم روتيننا بالسويد وشو عملنا وشو سوينا. Yes، بس قبل ما نقلكم روتيننا حابين نعرفكم على رفيقتنا وصديقتنا نايا. كيفك يا نايا؟ منيحة. قولي لهم hi لل guys. Hi. Hi. اليوم رح نفرجيكم شو حيعملوا كل اولادي مع بعض وشو رح نعمل سوا. خليكم معنا. يلا guys، لبين ما اشرب قهوتي انتوا روحوا جهزوا حالكم والبسوا. يلا. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، لسه هلا فقنا ماما، لسه قوموا افطروا ودغري البسوا ودغري بدنا ننزل، دغري بدنا نطلع لانه هلا الشمس بتختفي. جننتينا ماما. رح اشرب فنجان قهوتي، يلا البسوا وتعوا. ايه شو هالصباح الحلو. Guys خلصتوا؟ No. خلصت؟ ما خلصتوا؟ علوشة؟ جوليا؟ نايا؟ ناتالي؟ Hello، يلا let's go out، يلا let's go out، يلا guys، يلا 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 يا اولاد. هلا رح تنزل المطر، هاي السويد طالعة الشمس، يلا run run، طالعة الشمس بالسويد. ياي. حدا بيعرف ليش علي زعلان؟ ليش علي زعلان؟ جوليا ليش علي زعلان؟ علي ليش زعلان؟ ليش زعلان؟ ناتالي اخذت مني البالونات وما عم ترضى تعطيني اياهم، انا هدول عبيتهم بالمي بالونات صغيرة، شوفي هن بايدها، اعطيني اياهم ناتالي، هاتيهم لهون لشوف. يا عمري على علي بيعطيها لنايا. كل واحد بيعطيكم انتم، كل واحد له بالون. فرجيني البالون تبع علي. يلا let's go. مين بيوصل للباب، لباب الاسانسير اول؟ 1 2 3 جو. شفتوا شلون طالعه؟ يا الله مرة تانية وقع بالوني. ماما قولي لهم يعطوني بالون من تبعهم. شوفي بالوني انا وين راح، تفرجي وينه راح، وقع على الارض. روحي شوفي وقع على الطابق الاولاني. شو بدي اعمل طيب هلا انا؟ شلون بدي اجيبه؟ قولي لهم خليهم يعطوني واحد من البالونات. يلا يا ماما يلا. شكرا يا نايا. يلا علي يلا let's go يلا. ياي حطوا له مي كمان. طلعتوا؟ استنوني استنوني استنوني، يلا let's go. I did it fast, Julie. مين كبس الاسانسير اول؟ علي. علي كبس الاسانسير اول. جولي، ناتالي، نايا، مين كبس الاسانسير اول؟ مين؟ علي. خلص. الحديقة كتير قريبة. هي مو pop balloon. هي مو باب. تعالوا نروح على هذيك الحديقة، كتير كتير قريبة علينا. شايفين؟ نطلع من هون دغري بنروح عليها. خليكم مع بعض. علي علي ماما سيارة. علي وقف عندك ماما. بخوفني هيك، بحب يركض يركض ويوقف. نطلع على اليمين نطلع على اليسار، ما في سيارات بنقطع الشارع. ايوه هيك، برافو عليكم. Wow ما احلاها الحديقة، فيها كثير العاب حلوة. تتذكري نتالي كنا نجيبكم لهون تلعبوا دائما؟ ايه ايه. علي. يي جوليا ليش زتيتي له البالون لعلي؟ شوف مقوحة جوليا مشان ما حدا يقعد على هي، تقعد عليها أول وحدة. زتت البالون مشان يركضوا وراها وهي تيجي تلعب فيها أول وحدة. 1 2 3. Wow ما أحلاها. يلا نايا، 1 2 3 جو. بتوقف عليها وقوف نايا. يهو شو حلوة. يلا هلا وقت السناك يا guys. يلا ماما يلا حبيباتي كلوا. مين أول؟ نايا ولا جوليا؟ نايا جوليا، نايا جوليا، جوليا نايا، أنا أنتو أنا، أي أنا باخذ أول وحدة. حطي لي عليها جوجو فليفلة please، كمان خضرة. شايفين guys، هي الأكلة المشهورة بالسويد، زبدة وجبنة وفوقها فليفلة. يلا يا بنات كلوا لنادي لعلي ونتالي يجوا ياكلوا كمان. وبعدين انتوا اول تعالوا العبوا حجرة ورقة مقص، مين اول؟ حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. فازت جوليا، لازم 3 مرات جوليا. اي هاي اول مرة فازت، فازت نايا 2، فازت نايا. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. اوه 2-2. حجرة ورقة مقص. جوليا فازت، يلا جوليا انت اول. شكلها كثير لذيذ، ما حتى ال cheese هون اطيب من ال cheese ببريطانيا. عن جد؟ ايه كل شيء هون اطيب. كثير حبينا وكثير اشتقنا للسويد، وكل شيء كل شيء بالسويد طيب. شو رايك جوليا؟ كل شيء بالسويد طيب، هيك تقول جوليا. أنا ما بدي آكل سناك، لا تنادولي، بدي ألعب بس. يا الله شو جاي على بالي أرجع أطلع على هاللعبة وألعب. ماما شوفي شلون بدي طق البالون، 1 2. شفتي شلون طق؟ لكان أنا بعرف شو بدي أعمل. يلا ناتالي بعدي إجا دوري، بعدولي عن عن عن. شو عم تحطي بتمي؟ إذا حدا عطشان بيشرب شوية مي. أنا رح أتمشى شوي لحتى بين ما حتى يخلصوا لعب مع بعض، لأنه الجو كتير حلو، كتير كتير حلو. وهي الحديقة كتير كبيرة، فيها كتير شغلات الواحد يعملها. استنوني لحتى اشرب مي guys، استنوني، مو تروح ماما ما عاد تخلوني العب، بدي العب بكل الالعاب وانا اول. هلا بقول لماما بس ترجع. ها يلا بعدي نايا دوري، انا اول واحد. 1 2 3. ووو يهو ما احلاها، ووو حاسس حالي عم طير. بدي اقول لك شغله. انا نروح على مخبأ، بدي اخذك على مخبأ سري، تعال معي. Okay؟ هي قالت لي نايا انه بدها تاخذني على مخبأ سري. يا سلام يا سلام، انا وياها لحالنا وما قلنا لنتالي وجوليا وماما ما بعرف وين غاطة. انا بحب المخابئ السرية guys. يا سلام لو يكون باخر الدنيا بدي اروح معك. Wow ما احلاها المخبأ السري يا نايا. Wow علي هلا احنا ما حدا بيقدر يشوفنا لانه تخبينا. شو رايك نروح نتخبى هناك عند الحزيرات الكبار؟ شو حلو و cute هالمخبأ السري، كتير حبيته يا نايا. هون مستحيل يلاقونا. يا عيني وهو المطلوب يا نايا. تعالي نلعب أنا وياكي، والله أحلى مكان، خليهم يدوروا علينا لبكرة ما راح يلاقونا. ما أحلى الجو والمي. لروح جيب علي لأنه كثير كثير بحب يلعب بالبحيرة. رح أروح جيبه لهون هو والبنات لحتى يلعبوا سوا. هذه بيجي شوية مي، يا عين ما أحلى الجو. نايا لا تغشي، لازم تتعلمي تلعبي حجرة ورقة مقص مثل ما أنا عم بلعب حجرة ورقة مقص. لا أنت هلا غشيتي مرة ثانية. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. وين تركت الأولاد؟ هي هون كانوا عم يلعبوا، ما في حدا. هاي جوليا، هاي ناتالي. مرحبا guys، اجيت لاخذكم مكان المي، كثير كثير في قرنة حلوة فيها مي، في بحيرة، وعلي بحب يتمشى هونيك. وين علي ونايا؟ ما شفتهم. شلون ما شفتيهم؟ ما كانوا عم يلعبوا معكم؟ ماما هلا تركتكم انتو وياهم، شلون ما شفتيهم جوليا؟ ناتالي ما شفتيهم؟ وين ما شفتيهم ماما حبيبتي؟ هلا كانوا هون، كنتوا عم تلعبوا شو على هداك الدالوب. ناتالي، جوليا، وين ماما؟ ما شفتهم الحقيقة. وينه؟ لك والحديقة فاضية ما فيها حدا، وينه؟ أنا سمعت إنهم رايحين على محل سري. شو؟ محل سري؟ إيه علي شو بيعرفوا بالمحل السري؟ هي أول مرة بيعرف هذا المكان. يقوم يضيع. لا هي نايا تعرفه. نايا أخذته؟ كيف هيك أخذته؟ بعت لي حمى. قوموا لحتى ندور عليهم، قوموا. امشي جولي، امشي نروح ندور عليهم. يلا ناتالي، يلا جولي. يا ربي وينه ابني علي؟ يا ربي وينه؟ شايفينه شي معي guys؟ يلا هلا كل واحد بيروح من قرنة ندور عليه. يا اما بدنا ندق للشرطة، لانه هو ما بيعرف شي هون، ما بيعرف ولا قرنة ولا مكان. ايه بس انا ما بعرف العب مثلك هيك، بدي لعبك انا، انت انا اعلمك، شو رايك؟ ليكي اعملي هيك مثلي وبتنزلي راسك لورا، بتشوفي الدنيا بالمقلوب. شوفي انا شو عم شوف الدنيا بالمقلوب. ولي دخت دخت يا نايا، ما عاد احسن العب. تعي نروح نلعب لعبة تانية، امشي الحقيني هالمرة انا بدي دلك. ناتالي روحي انت من هونيك، روحي شوفي هونيك. جوليا تعي انا وياك نروح لورا الزحليطة، امشي تعي. بركي هو هونيك، امشي من هونيك، ليكي هونيك في شجر، ايام بحب يتخبى. وينه علي برأيك؟ يا علي تعي شوفين هونيك. شوفي لي اياهم ورا الزحليطة. ما لقيتيهم؟ شوفيهم ورا هديك الشجرة، مو هونيك هن؟ لك هلا وقت العابك انتي، هلا وقت العابك، عم تلعبي واخوكي ضايع؟ ضايع. ايه خليكي عم تلعبي، انا قلبي فاير على اخوكي وانتي عم تلعبي. يا علي يا نايا، يا علي يا نايا، اخ منا بنتي. هي هداك بنت عم تلعب، بس هي مو نايا. شو لابس علي؟ ذكريني يا جوليا. ما اتذكر. يا الله وينه علي؟ يا الله يا علي، كأنه هونيك في حدا عم هي نتالي، كأنه نتالي عم تأشر لنا إنه لقيتهم. شفتوا نتالي عم تنط؟ هي نتالي، ليك نتالي. جوليا امشي نروح لعند نتالي، بركي إن شاء الله بتكون لقيتهم. يا نتالي شفتوها شي؟ شو نتالي شفتيها؟ ما شفتيها؟ جوليا شفتيهم شي؟ لكن قاعدة عم تلعبي واخوك ضايع؟ عم تلعبوا واخوكم ضايع، مو حرام عليكم؟ نايا، علي، وين نايا وعلي؟ بص علي ما تحكي عشان ما يلاقونا. okay. حبيته كتير لهالمخبأ يا نايا. ولي كأني شايف ناتالي وجوليا ومامي، ولي ليكن كأنه عم يلحقونا. نايا انتي ناتالي جوليا مامي. Me too. يا ربي لك شو بدي اقول لأما لنايا؟ شو بدي اقول؟ ماني عرفانة شو بدي اقول. شو وين رحت اخذت الاولاد وضيعتهم؟ خليني دق للشرطة احسن شي. شو رايكم يا بنات؟ دق للشرطة؟ لكن وين بدهم يروحوا؟ والله ماني عرفانة. خليني اقعد وارتاح هون، والله تعبت، كسروا رجلي. اخ. والله ما مصدق انه هي ماما قاعدة وعم تدور علينا وما لها عرفانة انه نحن تحتها. بدي ضل كنت عليها رمل، جاي عبالي عبيلها شنطايتها رمل وهي نازلة، ولي صار يفوت الرمل بعيوني. نايا نايا روحي جيبي الريس من تحت المقعد ولفيه وحطيه ببوت ماما، هلا بتصير رجليها يقرصوها قرص. ايه ناتالي وجوليا شو عم يعملوا اولادي؟ كاني سمعاني حدا عم يقول نايا، كاني سمعاني علي عم يقول نايا. ناتالي وجوليا سمعاني شي صوت علي ونايا؟ لك انا سمعانتهم. ناتالي وجوليا، ناتالي سمعاني صوت علي؟ سمعاني صوت نايا؟ والله انا سمعاني صوتهم ماما. ماما لك ما شفتيهم؟ لكن بحقق وراكي. وين وراكي؟ تحتك تحتك تحتك. وين؟ تحتك. مين؟ علي ونايا. علي ونايا؟ وينهم؟ نايا؟ انتي هون؟ نايا انتي هون؟ انتوا طلعتوا هون؟ هي على كسرة الأولاد الصغار. تعالوا لهون، انتوا معاقبين، انتوا الاثنين رجعوا على البيت. وين راحوا اختفوا؟ علي ونايا، وين راحوا اختفوا؟ اركضي وراهم نتالي، اركضي وراهم جيبيهم. طلعوا عم يلعبوا لعبة الغميضة معي وأنا مالي عرفانة. عجبكم هيك يا guys؟ guys بنحبكم كثير كثير كثير، لا تنسوا تشتركوا بقناتنا وتفعلوا زر الجرس، ولا تنسوا ال like. بنحبكم كثير وبشوفكم بفيديو جديد. bye. شوفوا وينه علي. رجع اختفى علي.